السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني كدايرين بخير، كلشي مزيان. تحياتي لجميع الإخوان، welcome to داخلة. مرحبا بكم الإخوان في مدينة الداخلة، وبالضبط دابا حاليا في ال 25، منطقة ال 25 ومن لا يعرفها، منطقة سياحية الإخوان، منطقة رائعة رائعة. الناس اللي بغات تخسر فلوسها وبغات تمتع، هذه هي البلاصة الإخوان، هذه هي المنطقة، هي هذه المنطقة الداخلة 25، بلاصة ديال ال surf. كيجيو قال لي كرفان الإخوان، كرفانات بزاف، الناس كتمتع، سياح السياح الإخوان هما اللي كيتمتعوا هنايا في هذه المنطقة هذه ديال 25. كما قلت لكم الإخوان، منطقة 25، الدخلة ديال 25 كيلومتر باش بعيدة على مدينة الداخلة. البلاصة هذه منطقة رائعة الإخوان، منطقة سياحية ديال ال surf. بزاف ديال الناس ما عارفينش، كيسحبوا الداخلة غير الرملة والشمس، ولكن الإخوان راه كاينة واحد الأجواء هنايا راه لا مثيل لها. دابا حاليا في المدن الداخلية كاين البرد، وكاين البرد بزاف، وهنايا القضية دافية الإخوان. دوزت واحد اليومين هنايا ولا 3 ايام، اللهم بارك. حياة اللي بغى يعيش الحياة الإخوان كنصحوا بهاد المدينة هادي، مدينة الداخلة، ولكن ماشي في المدينة الداخلة، في النواحي ديالها. صراحة النواحي ديالها الله يسمح. هانتوما الإخوان هنايا واحد المناظر رائعة. هادو اوطيلات الإخوان، اوطيلات مصايبينهم من الطين ولا ما عرفت، اوطيلات صغار، شي حاجة رائعة الإخوان. منطقة 25، 25 كيلومتر باش بعيدة على مدينة الداخلة، منطقة سياحية رائعة الإخوان، منطقة سياحية اللهم بارك. الناس ديال ال surf هنايا، اللي بغى يتعلم ال surf ديال المنطقة ديالو. ولكن هنا الإخوان راه المغاربة السياحة الداخلية والو، كاينة السياحة الخارجية، السياحة الخارجية بزاف. الناس الاوروبيين هما اللي عارفين القيمة ديال هاد البلاصة هادي، كيجيو ولا كيتمتعوا. وطيلات على البحر، وطيلات عاوتاني في هاد الجهة هادي، مناظر ولا في الاحلام الاخوان، والرمال الذهبية، الاجواء، ما كاينش الشمس، ما كاينش البرد، داكشي معتدل. منطقة 25، هادي هي 25، يعني راه باقي شي بلايص الاخوان اللي واعرين بزاف، بحال la Dune Blanche، بورتوريكو، امليلي. هادو طيلات كاملين الاخوان هنايا اللهم بارك، وطيلات مخلوين منك الخلا. منطقة 25، يعني علاش كيقولوا 25 الاخوان؟ كيلومتر 25 باش خارجة على المدينة، كيلومتر 25 باش خارجة على مدينة الداخل. كاين اوطيلات هنايا، زاوية الولي الصالح محمد سالم والكريفي المنصوري، طالبي تسليم رمال الاخوان تبارك الله، رمال خطيرة البلاصة، رمال خطيرة الاخوان. كاين واحد العين هنايا، عين اسماء، حتى هي ماء كبريتي خارج من الارض، اللهم بارك، داكشي دافي. المهم هذه هي منطقة 25 الاخوان، والرمال الذهبية، نواحي ديال مدينة الداخلة. المهم اللي جا هنا الاخوان راه كاينه الطريق وكاينه المسافة، ولكن راه ملي كتجي هنايا كتنسى هذيك الطريق، كتنسى كلشي صراحة، حيت كاينه اجواء مختلفة وكاين اجواء صحراويه 100%، اجواء دافيه. كتجي هنا كتنسى هذيك الطريق. في الاول ملي كتكون باغي تجي راه كيكون القضية شوية صعيبة مع الطريق ومع التكرفيس ديال الطريق. كاينه 1300 كيلومتر، لا 1700، 1700.